في فيديو اليوم ان شاء الله غنشارك معكم وصفات متنوعه تنفعكم للغدا وحتى العشاء وحتى الكوتي. وصفات اللي سهله بسيطه والمذاق ديالها كيجي رائع بزاف. اولها هي هاد الفخيضات ديال الدجاج مع الخضره في الفران اللي كيجيو ما شاء الله بنان بزاف، كتوجديهم في اقل من 10 ديال الدقائق، مذاقهم كيجي زوين بزاف. كندير هاد الوصفه حتى هي العشاء اللي كتجي سهله وبسيطه ولكن مذاقها تيجي زوين. غندير معكم طاوه ديال الحوت حتى هي في الفران، سواء سردين ولا اي حوت تبغيو نتوما. غنشارك معكم العدس بالقرعه الحمراء على طريقتي، كيجي زوين ما كيضرش كيجي صحي 100%. ميني برجر معمر بواحد الحشوه رائعه كي قلت لكم كينفعكم خصوصا في فصل الصيف. ومسمن معمر بحشوتين مختلفين كيجي مذاقو زوين وكيجي مورق وخفيف بزاف. كنتمنى الوصفات اليوم تعجبكم ان شاء الله، تجربوها وتكونوا تستافدوا ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. ملي ما تنعرفش ندير لهم في العشيه هكا الكوتي، ما كينفعني غير هذا المسمن كنديرو خاوي، وكنديرو بجوج حشوات مختلفين كيجي غزال شوا منه. بالنسبه للعجينه راكم كاملين عارفين، انا العجينه ديالي كنديرها بالفينو بوحدو، ولا بعض المرات هكا كنخلط في حالتي الا هكا طلبوا مني البنات نخلط معاهم. المهم شديت العجينه كما شفتوا معايا بعد ما ارتاحت درتها هكا كويرات ودرتها في البلاطو وغطيتها. الحشوه الاولى اللي شفتوا معايا هي ديال الزيتون، هذيك فايت اللي شاركتها معكم كتجي ولا اروع بنينه بزاف. بالنسبه للحشوه الثانيه كنحتاج فيها البصله مشلضه رقيقه، كنحتاج فيها الفلفله حمراء مقطعه حتى هي رقيقه، شويه ديال القزبر ومعدنوس، شويه ديال الطون، كندير شويه الكمون التحميره، شويه ديال الملحه وشويه ديال السودانيه. صافي هادشي اللي كندير، كنخلط داكشي مزيان مزيان باللي نبغي نعمر به مباشره باش هكا البصله ما كتطلقش ليا الماء، لان اللي درتو القوام وخليتوها راه غادي يطلق لكم الماء. صافي كناخذ هذوك الكويرات وكنطلقهم، كندير كي قلت لكم شويه خاوي غير هكاك مسمن خاوي، وشويه غادي نعمرو بالزيتون بديك الخلطه ديال الزيتون، وشويه بهذيك ديال البصله اللي كتجي بنينه بنينه بنينه، واحد البنه خياليه. ما عرفتش واش عمركم جربتوها بهذه الطريقه بلا ما تحتاجوا تشحروها. انا هذه الطريقه المعتمده عندي، ما كنشحرش نهائيا الحشوه ديال المسمن، وبزاف البنات ما كانوش مقتنعين بعد ما جربوها عجباتهم النتيجه. الا كنتي مازال حتى انت ما جربتيهاش جربيها وردي عليا الخبر. المهم هنايا كنعمر هاد المسمنات هادو بالزيتون كما شفتوا معايا بهذيك الحشوه اللي كتجي حتى هي بنينه بزاف. بالنسبه للحشوه هاد الثالثه او الثانيه اللي فيها البصله، حتى هي راه كنقطعها على هذا الشكل، يعني من بعد ما كنطلق هذيك الكره ديال المسمن كندهنها هكا بشويه ديال داك الخليط ديال الزبده اللي كيكون عندي. من بعد كندير الحشوه كما شفتوا معايا، كنقطع بالقطعه البيتزا على الشكل اللي موضح في الفيديو، كنحط الحشوه وكنطويها على هذا الشكل هذا. صافي مباشره ديك الساعات ملي كنكمل الكميه كامله اللي عندي عاد كندوز نطيب، لانني كندير جوج مقلات دغيا كنكمل. هكا نيت كيكون ارتاح لينا المسمن شويه. بالنسبه للعجينه ديالي المسمنه كندير فيها دائما واحد شويه الخميره باش هكا المسمن ما كيضرناش. جربوها الا ما كنتوش كديروا الخميره، عودوا ديروا واحد شويه هكا بصباعكم، واحد القريصه ديال خميره الخبز. صافي هنا كنكمل الكميه كامله اللي عندي، وفي الفيديو الجاي غنوريكم ان شاء الله الطريقه الطيب وكيفاش جاو ان شاء الله. شوفوا معايا تبارك الله كيفاش جا غزال كيحمق. هذا درتو بالزيتون، ديك الخلطه اللي درت معكم ديال الزيتون هي الحشوه الاولى، وهذه ديال البصله وديال الفلافل وديال الطون ديال القزبر. المهم هذيك الحشوه اللي قلت لكم ما كنشحروها ما حتى شي حاجه، كيجي كيحمق غزال هذا مسمن بزاف بزاف. المهم بالنسبه لطريقه التعمر انتم كتشوفوا معايا راه كنطلق المسمنه عادي، كندهن شويه بديك الخلطه اللي دائما كنورق بها، من بعد كنقطع هذا المسمن على هذا الشكل. هذا بالنسبه للمسمن ديال البصله. اما المسمن اللي درت ديال الزيتون هذاك تنطلقو عادي وكنعمرو من الوسط دقه وحده كما شفتوا معايا في الفيديو اللي فات. صافي كنبدا كنجمع المسمنه على هذا الشكل باش هكا المسمنه ما كيخرجش لكم منها البصله، وديك الحشوه ما كتقطع لكم ما والو ملي كطيبوها. نتوما غتشوفوا معايا في النهايه تاع الفيديو كي تيجي. صافي. وبالنسبه للحشوه راه خليتها لكم في الفيديو اللي قبل من هذا، وديال الزيتون حتى هي. وبالنسبه للعجينه راه دايره فيها غير الفينو، شويه الخميره، شويه الملحه والماء دافي باش كنعجنها وكنخليها ترتاح على خاطرها. صافي هنا درت شويه خاوي ودرت شويه بجوج الحشوات كما شفتوا. المسمنه البنات الا ما شفتوش كيتنفخ لكم على هذا الشكل وانتم كطيبوا في المقله بحال هكا تيتنفخ مزيان مزيان، عرفوا راه ما غيجيكمش مورق. ضروري خاصه المسمنه ملي تحطيها تقلبيها كي تشم العافيه، وتبداي تقلبيها هكا وهكا حتى كطيب مزيان وتحمر. ملي يبان لكم المسمن كيتنفخ تعرفوه راه من الداخل غيجي مورق وزوين. انا ديما هذه الطريقه المعتمده عندي في المسمن، ديما كيجي زوين، ديما كينجح ليا، تيجي تبارك الله غزال بزاف. صراحه ما عمرني ما بدلتها ولا جربت شي وصفه اخرى. نادرا هكا فاش كنخلط كندير الفينو مع الفرص، مي اغلبيتي تندير غير الفينو بوحدو والفينو الحرش. صافي هادو ديال الزيتون حتى هما شوفوا تبارك الله، عرفتوا كتجي فيهم واحد البنه واحد المذاق غزال، ماشي الطريقه العاديه ديال الزيتون اللي كنهاشي ولا. ديروا الطريقه اللي قلت لكم انايا وجربوا ردوا عليا الخبر، بزاف البنات جربوها وعجباتهم النتيجه بزاف. هانتوما شوف كي تيجي محمر، تجي داك المذاق ديال الزيتون مع داك شي باش نسمناه، كيجي عاطي مزيان في المسمن اكثر من لا درتوهم هاشي ودرتو غير بالزيتون ديال الدار، هذاك الزيتون البلدي.
صافي المهم طيبت هذاك الكميه اللي عندي خاويه، عاد درت الاخرى اللي فيها الزيتون، ودابا غنطيب هادو تاع البصله. انا كرستهم باش نوريكم كيفاش كيجيو، راه ما كيتقطعوا وما كتخرج لكم الحشوه، ما حتى شي حاجه، وكيجيو تبارك الله مقرمشين ومورقين وغزالين بنان بزاف بزاف بزاف. وبغيتكم تجربوهم وتردوا عليا الخبر. مع قلتوا لي ما خليتيش لينا التتمه ديال الفيديو، غير سمحوا لي لانني كنت اليوم لحد خارجه ما ساليتش نهائيا باش ندير مونتاج باش نسجل لكم فيديو لا حتى حاجه. غير دخلت دابا قلت بلاتي نحطوا البنات هو الاولاني، تنتمنى تجربوه ان شاء الله. سجلوها عندكم، هذه هي اللي غادي تنفعكم في هذا الصاد. وجبه عشاء صيفيه بامتياز، كتجي ولا اروع، بنينه بزاف. كنحتاج هنايا الهاشوار، كندير فيها بصيله مقطعه، فليفله خضراء ولا حمراء، فليفله حاره ما تكونش حاره بزاف، غير شي شويه هكا تجينا من السما وبنينه. كنطحنهم مزيان في الهاشوار، من بعد كنضيف لهم الكفته، تقدروا ديروا الكفته ولا صدر ديال الدجاج. كندير شويه ديال البزار، شويه ديال التحميره وتوابل، يا اما كديروا التوابل ديال كينتاكي، توابل ديال تاكوس، ديال شاورما. نتوما كديروا التوابل اللي كتعجبكم. انايا درت ديال شاورما، زدت معلقه صغيره ديال المطارد، شويه ديال الثوم بودره وشويه ديال الملحه ديروا بحساب، راه درتو المطارد حتى هي مالحه باش هكا ما تجيكمش مالحه بزاف. صافي كنعاود نديرها ثاني في الهشوار ونطحنها مزيان مزيان حتى كينسجموا ليا دوك العناصر، ديك الكفته مع دوك البصله وداك الفلفله وداك القوام اللي درنا، ديك العطره اللي درنا تولي لينا على هذا الشكل. ديك الساعات كندوز كنحطها جانبا، نخليها هكا ترقد واحد شويه ونوجد باقي المقادير. كنحتاج واحد جوج مطيشات اللي كنقطعوهم بحال هكا شرائح. عندي لافوكا حتى هي قطعتها شرائح، شويه ديال البصله حتى هي قطعتها بنفس الطريقه، شويه ديال الخس، تقدروا ديروا الخيار، الكورنيشون، نتوما داكشي اللي كيعجبكم. هاد الوصفه اللي درت معكم راه ما فيها حتى شي صوص، يعني صحيه وزوينه. سيرتو الا كنتو دايرين الخبز ديال التاكوس في الدار راه غتكون صحيه 100%. صافي من بعد كناخذ هنا الخبز ديال التاكوس وكنبدا كنشكل فيه هكا الكفته على هاد الشكل، يعني كنملسها فوق من هذاك الخبزه ديال التاكوس مزيان مزيان كيما تيبان لكم موضح في الفيديو. من بعد كناخذ واحد المقيله كندير فيها شويه ديال زيت العود وكنزل هذيك الخبزه على هذاك الشكل من التحت، الكفته تكون هي اللي من التحت حتى كطيب. من بعد ما كطيب كنقلبها ونخلي الكفته من الفوق ونزير فوق منها هكا الفرماج باش يذوب ليا. كنغطيها بالغطاء باش هكا كيرجع ليها الصد ويذوب هذاك الفرماج، وفي نفس الوقت هذيك الخبزه ديال التاكوس من التحت كتحمر مزيان. صافي من بعد كنحيدها وكندير فيها هذيك الخضيره اللي وجدنا، داك الخس مع المطيشه مع لافوكا البصله، زدت عليهم حتى شويه ديال القزبور ومعدنوس هكا كطري. عرفتوا ما نعاودش لكم شحال جات بنينه، جات رائعه لذيذه بزاف بزاف، واخا ما فيها لا صوص لا حتى شي حاجه، مي جات روعه. قولوا لي في التعليق واش تعجبكم بحال هاد الوصفات السريعه، نعود نشاركها معكم ان شاء الله. نهار كانت الفاش ندير لهم الغدا كطيح لي في بالي غير هاد الوصفه هادي، الدجاج مع الخضيره في الفران. كتوجديها غير في 10 ديال الدقائق وكتدخليها كلها طيب دفعه واحده، ما كتاخذش معاك بزاف الوقت والمذاق ديالها كيجي زوين بزاف. جربيها راه غادي تعجبك بزاف ان شاء الله. وما تنسايش تبارطاجي الوصفه باش كلشي يستافد. كناخذ هنايا هاد المول هذا ديال الدجاج اللي كيدخل الفران، كندير فيه البصله اللي قطعتها هكا شرائح درتها هي التحتانيه. من بعد كناخذ واحد 3 بطاطات قطعتهم هكا دوار دوار درتهم حتى هما من الفوق ستفتهم مزيان. كناخذ واحد الفليفله هكا يا اما خضراء ولا حمراء قطعتها حتى هي رونديل حطيتها من الفوق. مطيشه سوريز ولا تقدروا ديروا مطيشه عاديه مقطعه مع فليفله حاره، كتجي زوينه فليفله حاره مع هذه الوصفه. كنخلي هاد الخضره كامله جانبا وكندوز كناخذ فخيدات ديال الدجاج يا اما فخيدات ولا جنيحات الدجاج هكا كصاين ولا مقطع اللي عندكم. انا عندي نفخات ديال الدجاج هكا فلحتهم مزيان، كندير معاهم شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، شويه ديال التحميره، توابل ديال المشاوي اللي كيعطيو واحد البنه غزاله بزاف لهاد الوصفه هذه. الا بغيتو حتى هما نعود نشاركو معكم. شويه ديال البصل بودره وشويه الثوم بودره، عصير ديال الحامض وشويه ديال الماء. كنخلط كلشي هاد العناصر مزيان حتى كيتلبسوا ليا دوك الفخيضات مزيان بديك العطريه. وإلا كان عندكم الوقت كتخليوهم هكا مرقدين واحد السويعه باش كيشربوا لكم البنه وكيجيو مزيانين بزاف. من بعد كنستفهم فوق من هذيك الخضره اللي درنا المره الاولى وداكشي اللي شاط ليا من ديك الشرموله اللي درنا للدجاج. كنزيد معها واحد المعلقه صغيره ديال طماطم مركزه مع شويه ديال الماء. كنعاود نخلط ثاني من جديد وكنكب هذا الخليط فوق هكا من الخضره باش حتى هي كتجينا بنينه وكتجينا من السما وزوينه، مع خويط ديال زيت العود من الفوق. وكندخلها كطيب في الفران، كنكون مسخناه من قبل، كندير عافيه فوق وتحت 200 درجه بالمروحه. كنغطي غير بابي كويسون اللي كنفزق واحد شويه صافي وكندخلها كطيب. كنخليها حتى كطيب مزيان، عاد كنعري عليها وكنخلي داك الدجاج يتحمر ليا مزيان حتى كياخذ ليا هذا اللون اللي كيجي محمر وزوين وكيشهي بزاف. صافي وكنزينها هنايا بشويه ديال القزبور ومعدنوس طريين اللي مقطعين هكا رقاق اللي كيعطيونا حتى واحد البنه، ماشي غير التزيين فقط. هو يا اما كتاكلوها غير هكا مع خبيز ولا ترافقوها بشويه ديال الرز، صراحه جات بنينه بزاف. بالنسبه للحشوه البنات اللي غنعمر بها دوك ميني برجر، عندي هنايا شويه ديال الخس اللي غسلته وقطعته رقيق، عندي شويه ديال الطون، شويه ديال المعدنوس مقطع، شويه ديال البصله حتى هي مشل دقيقه، الزيتون خضر مقطع رقيق، وشويه ديال الجبن وشويه ديال الهريسه، واحد العصيره ديال الحامض. صافي البنات غنزيد واحد شويه ديال زيت العود، الملحه وشويه ديال البزار.
صافي وغنخلط المكونات مزيان حتى كيتخلطوا ليا، وغنزيد واحد المطيشه مقطعه صغيره حتى هي تتحيدوا لها الزريعه والولاني عاد كتقطعوها. صافي البنات، وكناخذ هذوك الخبيزات اللي صوبنا اللي وجدت معكم. العجينه راه خليتها لكم في الفيديو اللي قبل، الا بغيتو تشوفوا الطريقه كيجيو خفافين شهوه منهم غزالين بزاف. صافي كنقطعهم على هذا الشكل وكنبدا كنعمرهم. عرفتوا كيجيو بنان بنان. هاد الحشوه ساهله وبسيطه، ولكن المذاق ديالها كيجي واعر وبنين. تقدروا تزيدوا حتى الكورنيشون الا عندكم، تزيدوا اللي بغيتوا عليها، تزيدوا الفلفله هكا حمراء مقطعه رقيقه اللي بغيتو نتوما. صافي وكنزيد واحد شويه ديال هذا الفرماج فيمي بالاعشاب اللي فيه واحد المذاق غزال، كيزيدنا بنه اخرى لهاد ميني برجر هكا معمرين اللي كيعطينا واحد المذاق هائل بزاف. كان متوفر ديروه، ما كانش ديروا فرماج حمر ولا اي جبن بغيتو نتوما، اي فرماج بغيتو نتوما. صافي البنات، الا بغيتو هكا يبقاو لكم منظمين ديروا ليهم الكوردون باش كيبقاو هكاك مجموعين ومصاوبين ومقادين. صافي البنات، المهم كيجيو زوينين، المنظر تاعهم كيجي زوين والمذاق تاعهم غزال بزاف. انا درتهم هكا للفطور بلاصه البريوات وداكشي، درتهم هما عجبوني صراحه، جاو بنانين وخفاف بزاف بزاف. غير جربوهم ان شاء الله راه غادي يعجبوكم. جيبي بطاطا والفلفله ومطيشه، قطعيهم دوار دوار، زيدي عليهم الثومه محكوكه، قزبور ومعدنوس، مليحه وزيت العود، التحميره والكمون، قزبور يابس وشويه الخرقوم بلدي. خلطيه مزيان، ستفيهم في الطاوه اللي كتكوني فرشه فيها هكا قزبور ومعدنوس من التحت، ديروهم طبقات. في نفس الاناء اللي خلطنا فيه كنزيد غير عصيره ديال الحامض مع شويه ديال الخل، ونفس التوابل اللي درنا للخضره كنديروها حتى هي للحوت. اي حوت، سواء حوته هكا كبيره ولا سردين، كديريها من الفوق هكا ديال ديك الخضره. ديري طرونشات ديال الحامض، شويه الزيتون، فلفله حاره، غطي بابي كويسون، دخليها طيب في الفران عافيه فوق وتحت 200 درجه حتى كطيب وتولي لكم على هذا الشكل. ما كتاخذش بزاف الوقت، تقريبا واحد 30 دقيقه كطيب. كيجي الحوت فتي تبارك الله، ديك الخضيره غزاله والمذاق بنين بزاف. غير جربوها راه غادي تعجبكم ان شاء الله. عمركم جربتوا العدس بهذه الطريقه؟ كيجي زوين بزاف، المذاق ديالو غزال وبنين وصحي. بارطاجيو الوصفه باش كلشي يستافد ان شاء الله. كناخذ هنايا الكوكوت وكندير فيها العدس. انا درت هذا العدس كان خضر اللون ديالو، ماشي داك البلدي اللي تيكون احمر. زدت عليه واحد جوج بوارويات هكا قطعتهم شرائح رقيقه. زدت عليه الثومه بزايد، واحد 6 ولا 7 ديال الدريسات ديال الثومه بالقشره ديالهم غسلتهم. شويه الملح القياس اللي غيكفيكم، الكمون يكون بزايد هو اللي كيبننوا لينا، وشويه الخرقوم حتى هو لانه صحي ومفيد، وشويه التحميره ما نكثروهاش، قزبور ومعدنوس وزيت العود زيت البلديه، وكنمرق عليه وكنسد عليه الكوكوط ونخليه تقريبا حتى كيقرب ليا يطيب. عاد كنحل عليه كنلقى على هذا الشكل هذا. كنزيد عليه القرعه الحمراء، هنايا درت واحد 5 ديال الطريفات ديال القرعه الحمراء، فلفله حاره كنعاود نسد عليه. القرعه الحمراء دغيا كطيب 5 دقائق، من بعد ما كيصفر ولا 8 دقائق تلقاوها طابت. وكنقدموه بالصحه والراحه، خاصو يجينا خاطر وزوين. الا بان لكم فيه المرق بزايد ولا داك البلول كثير، حاولوا تختروه هكا في قلبوطه مزيان، شعلوا عليه وخليوه حتى يختار، تولي لكم المريقه ديالو خاطره. عاد حطوه باش يجيكم هكا بنين وزوين، ودقوا الملحه بطبيعه الحال. وما تنساوش واحد رشيشه ديال زيت العود. انا حتى بغينا ناكلو عاد رشيتو بالزيت البلديه هكا من الفوق. عرفتو كتجي فيه واحد المذاق واحد البنه يا سلام، وصحي ومفيد. وداك البوارو راه ما بانش لينا نهائيا واخا قطعناه هكا دوائر. والا ما كانش عندكم البوارو ديروا البصله حتى هي شلدوها رقيقه وديروها بلاصتو ولحقوها، راه كيجي ما شاء الله زوين. انا رافقته بهاد المقيله هادي او هاد الطاوه هادي اللي درت ديال الكفته في الفران. عرفتو جات تبارك الله غديوه غزاله شهوه منها. الا بغيتو نشارك معكم حتى الكفته في الفران خليوها ليا في التعاليق. واخر حاجه هنايا صوبت هاد المطيلعات غير بالقمح والشعير والزرارع، تبارك الله كيجيو غزالين كلهم مشفشين ومنفوخين. الا البنات ما كيصدقوش لكم البتبوط هكا منفوخ هكا ما كيجيكمش زوين، خليوها ليا في التعاليق الا بغيتو نشارك معكم الطريقه بالتفصيل. ولا كنتو مهتمين حتى تعجنوها هكا بالخميره البلديه قولوها ليا نشاركها معكم حتى هي كيفاش تصوبوها وكيفاش تعجنوا بها باش يجيكم بحال هكا.